واحد القيد. واحد النهار جاو واحد الناس مشاو عيطوا للبوليس، واحد السيد مدخلينه قدام واحد الباب، تيقولوا القيد فلان على واحد القيد ديال الطوموبيل في الليل وضربوه هرب، والسيد مات. البوليس اتصلوا بالنائب المداوم، نائب وكيل الملك تيكونوا عندهم تاهما المداومة. نائب وكيل الملك اللي فيه النوبة، مثلا عندنا في المحكمة 4 ديال النواب ديال نائب وكيل الملك، 4، كل واحد فيهم تتكون فيه المداومة. في ديك المداومة، ديك la permanence ديالو، تيكون في دارو حاط التليفون حداه، الليل كله هو تيجاوب على البوليس وعلى الدرك الملكي، ويجاوب لا عيط ليه شي قيد، ويجاوب لا عيط ليه شي واحد اللي هما من المؤسسة الامنية ديال البلاد، وهو تيجاوب surtout مع البوليس ومع الدرك. الليل كله هو يجاوب فوق ما عيطوا عليه، لانه تتعرف في الخدمة ديالهم النواب النيابة العامة، الخدمة ديالهم تيكون في la permanence، راه التليفون في الليل اي حاجة تتخبر بها، تنوضوه مع الوحدة الليل، مع الجوج، مع الثلاثة، مع الاربعة. كاين بعض ما تنطلبوا الحضور ديالو تيجي تيحضر، تيجي في الليل تيحضر. قاضي التحقيق من تنبغيو راه تيحضر، تتكون شي حاله كبيرة تيحضر قاضي التحقيق براسو تيحضر، حضر لعين المكان. النائب تيحضر، بعد الحالة تيحضر السيد وكيل الملك en personne، كانت حاله كبيرة. اما النواب، النائب وكيل الملك والنواب وكيل العام، هذوك ما نهضروش عليهم، كل واحد في اختصاصه، ال permanence ديالو تنعيطوا عليه، الا ما حضرش خصو يفيق ويعطيك التعليمات، غديروا هذه وتحيدوا هذه وديروا هذه وديروا هذه وديروا هذه. ماشي تكون الناس تيمشيو ناسو. واحد عيطوا لذاك النائب وكيل الملك، وكان واحد الراجل مخضرم، كان واحد الراجل من دوك الناس القدام في النيابة العامة، وتعرفوه حنا وخدمنا معاه. لما عيطوا ليه في الليل قالوا ليه واحد القيد ضرب واحد السيد وهرب. قال لهم واش القيد؟ معروف. قال لي معروف. إن دائرة؟ قال لي الدائرة فلان فلانيه في هذه المدينة، في هذه المدينة. هرب. خدينا رقم السيارة، خدينا رقم السيارة. قال لهم غتشدوا داك السيد اللي مات وغديوه la morgue، ديو مستودع الاموات، وهذاك القيد حنا غادي نجيبو غنتصنتو ليه، لان عنده امتياز قضائي. ذاك القيد السيارة ديال الدولة في الليل، ربما خدام في ديك الليل وضرب وهرب. قال لي حنا غنتكلفوا به، نعطيكم التعليمات ديالو حتى تجيبوا لينا شهادة الوفاة وتجيبوا لينا l'autopsie ديال الصباح ديروا واحد شهادة الوفاة وتجيبوا لنا تقرير مفصل ديال الحادث كيفاش وقع، وتجيبوا l'autopsie ديال الطبيب، تجيبوا التشريح الطبي، غتجيبوا لينا شهادة التشريح الطبي، فين مضروب، شنو مهرس ليه، شنو كذا، شنو سبب الموت، شنو هذا شنو هذا. ولكن ما تشدوش داك القيد دابا وما تلقيوش عليه القبض وما تدخلوش حتى تجيبوا له الوثائق كاملة، parce que هو قيد وكاين وموجود في البلاد، عنده قيادة وضرب هرب معروف، كاين ضمانه حضور، كاين كل شيء. هذا السيد غديروا هذا العمل هذا غدا ان شاء الله في الصباح، التقرير غتصاوبوه اليوم في هذا الليل، التقرير غتصاوبوه كامل، السيد غديوه la morgue الصباح، غير الصباح الطبيب غنعطيوه التعليمات. قال لي انا عطيت التعليمات الطبيب الشرعي باش يقاد ليا باش مات السيد، الضربات اللي فيه، كيفاش مهرس، كيفاش كذا، وشهادة الوفاة. لا غدا الطبيب دار تشريح السيد، تيقول السيد منتحر، هذاك الرجل منتحر. كيفاش منتحر؟ كيفاش منتحر؟ شنو وقع؟ هذوك الناس كان عندهم واحد المشاكل كبيرة مع ذاك القيد، لا شي محل ديالهم وداك الشيء قيد، عندهم مشاكل كبيرة معاه، والقيد بقات كلمته هي الرابحة، ذاك التعليمات اللي عطاهم خصهم يطبقوها هي. وذوك الناس ديك العائلة ما تخربق ودير وهذا وهذا في شي بني وشي حاجة، منعهم ذاك القيد باش يخرفوا القانون، منعهم. واحد خوهم شوية مصوتي في عقله انتحر، نقز من فوق وانتحر في الليل، انتحر. الوقت اللي انتحر هبطوه هما العائلة تجري، وكان القيد قريب من تما، القيد شاف السيد انتحر، نقز من الفوق، علم الشرطة ومشى في حالاته. الشرطة لما جاو لعين المكان قال لي ودي راه ضربوا القيد ومشى، هذاك القيد ضربوه، حنا زيناش داك قدام باب، ضربوه هنا، دايز ضربوه هنا. شوف. شوف هذيك النباهه ديال داك نائب وكيل الملك، وما بغاش يتسرع وتاخذ شي تدابير، يقول البوليس جيبوا القيد دابا وديروا تحت حراسة النظريه، ويبقى تما ما يخرجش. قال لهم لا، puisque كاين وحاضر وموجود وخدام وكان في السيارة ديال الدولة خدام بها، غادي تجيبوا لي هاد الوثائق، غادي نعطيكم التعليمات اش غديروا معاه. l'autopsie كان انتحر، والباحث اللي عطاو ديك الساعة بدل لهم التعليمات، قال لهم تعميق البحث في هذه القضيه، لقاو بان السيد انتحر. علاش جبت هذه الحديث هذه؟ جبنا على السادة نواب وكيل الملك والسيد وكيل الملك. راه في الديمومه اللي فيه الديمومه، راه كاين البوليس في الليل، كاين الجدرمي في الليل، راه تيبات الا ما كانش ناعس تيبات شبه ناعس، ماشي ناعس، شبه ناعس. والغريب فوقاش تنعيطوا عليهم حنا البوليس؟ فوقاش تنعيطوا عليه التليفون باش يجاوبنا؟ راه ماشي تنعيطوا عليه، راه من تبدا la permanence، بديناها مع 7 العشيه، حنا تنعيطوا عليه، نعمس فيك، نعمس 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 في الليل كاع. راه كاع المسائل اللي تدوز في الليل عند البوليس وعند الدرك تتخبر بها في ذاك الليل وتعطي تعليمات. راه ماشي يقول لهم صباح الخير، 4 الصباح هذه، خليو حتى الصباح نهضر معاكم. لا، ما كاينش، ديك الساعة يهضر. شكون اللي معاه؟ شكون اللي كان معاه؟ هذاك تعتقلوه، الاخر تقدموه ليا، شكون اللي كاين كذا. تعليمات تتعطى وتتبقى الهضرة ما بين البوليس. انا كضابط شرطه قضائية كنت خدام، وراه البوليس شاهدني على هذا الكلام اللي تنقول، اللي هما ضباط الشرطة القضائية والعمداء وفوق ضابط الشرطة القضائية ككل. من تتهضر معاه راك تتقضي معاه صاحبي au moins تهضر معاه واحد نص ساعه، على الاقل نص ساعه، اذا ما كانت ساعة الا ربع ولا ساعه. وتعاود، وكاين بعض القضايا نعاود نوضوا فيها ثلاثة اربع المرات، تقول سيروا ديروا ديروا، ردوا عليا الخبر، وتدير تقول نعم راه مشينا ودرنا ودرنا، والاخر فينا هو، وسيروا عند الاخر وجيبوا وتنطلوا، ردوا عليا الخبر. بعض المرات نفيقوا ثلاثة اربعة على قضية وحده. وماشي انت تتعيط، راني تتعيط في permanence، نعيطوا ليه هنا وتعيطوا ليه الدرك. ولا كانت المدينة la permanence فيها، في مدينة كبيرة فيها جوج les permanences ولا ثلاثة permanences، بثلاثة تيعيطوا عليه في الليل، وهو خصو يشد ديك القضية تخيلها وتيبدا يعطي تعليمات فيها حسب ما عطاه داك الضابط الشرطة القضائيه، تعطيه تعليمات. وفي النهار نفس العمل، في النهار راه خدام في البيرو وتنعيطوا عليه، نعم ايه وكذا كذا كذا كذا، اي كذا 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 كذا، ديما يجاوب ديما يجاوب ديما يجاوب. اللي فيه la permanence في النهار راه تيجاوب، واللي فيه la permanence في الليل راه تيجاوب، surtout النائب الاول ديال سيد الوكيل العام والنائب الاول ديال الوكيل الملك، هذوك ديما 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 التليفون، ديما تعيطوا لهم. وتنهضر مع واحد نائب وكيل العام، تهضر معاه في هذه القضية هذه وذكرنا، وقال لي ودي راه خصك تقول حوايج اخرين. مثلا كنا تهضروا في هذا الموضوع، قال لي خصك تعرف حوايج اخرين. راه القضاة ديال المحكمه، كان قضاة المحكمة والنيابه العامه، القضاة اللي تيحكموا تيطلقوا الحكم، راه عندهم مهمة شوية سهله، لانه ما تتصلوش بهم البوليس. وحنا تنهضروا مع النيابة العامه، مع السيد وكيل الملك، ماشي مع القضاة ديال المحكمه. قضاة المحكمة هذوك تيحكموا، هذوك المهمة ديالهم تيحطوا ليه مسطرة بحال هكا، هذا سرق لهذا، تيشوف الفصول اللي كان، فصل فلان فلاني، فصل فلان فلاني، تيدرس المسطره تيحكم. ولكن حنا ما تتصلوش به، حنا ما تنتعاملوش معاه. ضباط الشرطة القضائية في الدرك وفي هذا تنهضروش مع القضاة ديال المحكمه، الدرك والبوليس تنهضروش معاهم، لا، هما المحكمة بوحدها. حنا تنهضروا على النيابة العامه، النيابة العامه، القضاة ديال النيابة العامة راه هذه هي خدمتهم. في النهار نهضروا معاهم وفي الليل نهضروا معاهم. ولا جبت انا هذا الليل وفي الليل، خص تنعرفوا حنا اللي بيناتهم الناس تيكونوا تيقنعونا وتعطي تعليمات واقفه، تعطي تعليمات قانونيه، وما تعطيش تعليمات مشبوه فيها، ينويك وتقول واي اش تيقول لي تخينا وندير هذه غنولي طايح في هذه. لا، كاينين بزاف بزاف، والاغلبيه الاغلبية الاغلبية تعطوا تعليمات، تعطوا قليل شي حاجه، شي واحد عطى شي تعليمات ماشي هي هذيك، قليل، ربما كان دوخوا النعاس ولا شي حاجه. اما كل شيء من تعيط عليه تيفيق باش يعطيك تعليمات، راه دوك التعليمات راه قانونية ومعقوله، وبدوك التعليمات ديالو خدمها وديك الساعة قوم بها، قوم ديك المهام اللي غنعطيك من خلال التعليمات، قوم بها لانها محسوبة عليه. حتى كتبوا حنايا وبعد اتصالنا بالسيد نائب وكيل الملك فلان اللي هو في الديمومه، امرنا بما يلي، قيام بكذا وقيام بكذا. وهادشي تكتبوا لي في المسطره تنصيفطوها ليه، تعليماتكم الشفويه بتاريخ صيفطنا، انت قلتي لينا. باش علاش جبنا هاد الهضرة هذه؟ راه القضاة ديال النيابة العامة. راه ما تصحابكش بانهم راه تيسالي مع 6 او تيمشي ينعس في الدار، مشى ينعس. لا، حتى هما فيهم la permanence، و la permanence ديالهم خيب منا حنايا، لان حنا في la permanence البوليس تنتحركوا كذا وكذا، هو راه تيخدم la permanence مع الثلاث. حنا ما تنخدموش جوج commissariats، ثلاثه اللي تخدموا la permanence في واحد المقر بوحدو، تنهضروا معاه حنا بوحدو، ولكن هو تنهضروا معاه حنا، نهضروا معاه الاخرين، نهضروا مع الدرك الملكي، يقد يسمع من الدرك الملكي شي حادثه وقعت ولا شي مشكل وقع ويعطيهم التعليمات، ويلا عاوتاني يحط راسو، يلا يحط راسو، تيعيطوا البوليس، تيصوني، خصو يجاوب، ما خصوش حتى الصباح، خصو يجاوب. ولا كانت شي حاله ما جاوبش، تنعاودوا نتصلوا بالسيد وكيل الملك او تنشوفوا نائب اخر، نقول يا سيدي هذا ما جاوبناش، غنديروا؟ ولا قال لك لا شوفوا معاه، تنزلوا الطوموبيل نمشيو عنده. قول لنا سيدي، يخرج يقول لك شنو كاين. وشحال من واحد جبناه في الشتاء وفي البرد، تنجيبوه وتيحضر، تيجي السيد نائب وكيل الملك تيحضر في الليل وفي الشتاء، خا يجيب جلابه والبجمه، يجي يحضر في عين المكان ويعطي التعليمات. الوقت اللي تيكون تما هو حاضر في عين المكان، حنا تنهزو يدينا، لانه تيبقى هو اللي تيشوف، تيعيط المعاينات، ديروا هذه، ديروا هذه، حتى تيمشي تنكملوا خدمتنا. ويقد يحضر قضيه التحقيق لعين المكان. قضيه التحقيق هذاك تيكون اعلى اللي تنسميه مثلا اعلى رتبه، تيحضر هو، واخا نائب وكيل الملك كلشي تيكحز اللور. قضيه التحقيق تيجي لعين المكان، كلشي تيكحز اللور، تيبقى يخدم معاك في ديك الليله، واقف معاك، تيعطي التعليمات حتى تنكملوا المهام ديالنا، تيمشي في حالته. والصباح راه البيرو تيتسناه، ماشي غيقول لهم راه البارح راه سمحوا لي قضيه التحقيق ما جاش، البارح كانت فيه ال permanence. ما كاينش هذا الشيء هذا، وما كاينش شي نائب لا كانت فيه ال permanence ما غيجيش اليوم في الصباح، راه ما كايناش. خدمتي la permanence تيحسبوا عليه هذيك ديال ناعس في دارو، راه ناعس في دارو، ما كاينش ناعس في دارو. يفيق 3 الصباح راه جا مهلوك عيان، تيقول البارح عيطوا لي 20 مره و30 مره. وهنا تنحيي من هذا المنبر قضاة ديال النيابه العامه، وكلاء الملك، وكلاء العامون، على العمل ديالهم وعلى السهر ديالهم اللي تيسهروا تاهما بحال الدرك الملكي، بحال القوى المساعده في الليل، وكاع الناس ديال المؤسسات الامنيه والعدليه في البلاد. تنحيي والسميح لانني عمري ما جبدتهم في شي حلقه ولا ذكرتهم ولا هضرت عليهم في شي حلقه للاسف. وهذا الشيء خصنا نبينوا للمواطنين ونوريوه للمواطنين، نقول لهم ودي راه وكيل الملك ونوابوه راه ما تجي فيه النوبه في الليل، راه تينوض وتيخرج وتيجي يخدم، يجي يخدم مع البوليس، مع الدرك الملكي، يجي وقاف. وراه اللي فيه الديمومه في la permanence تيبقى يجاوبنا في الليل، يجاوب هاد ال commissariat وكاع les permanences اللي كاين في المدينه في الليل، تيجاوبهم 6 الصباح، 4 الصباح، 2 الليل، 3 الليل، تيجاوب، ينعس وينوض، ينعس وينوض، وينوض. تنحيي من هذا المنبر وتنحيي جميع الناس ديال الوزاره ديال العداله، وبما فيهم قضاة محاكم وقضاة ديال النيابه العامه، وحنا تنفتخروا الحمد لله بالعداله ديالنا في البلاد. والله ينصر سيدنا والله يعاوننا والله يعاونهم. وبسم الله، الجريمه ديال اليوم غادي نقولها لكم. واحد الشكايه جات واحد المره، واحد العسكري تيقول انا خرجت واحد 5 المليون من la banque، خرجتها شدها في واحد ال sacoche، انا غنطلع الطوموبيل ديالي، شي وحدين جيتي الجاله وانا بغيت نزل باش نطلع الطوموبيل، شدوني، دابزت معاهم، ضربوني، كافصوني هما بثلاثه وداوها ليا وركبوا في واحد الطوموبيل وزادوا هربوا. الرقم ديالها ما شدوش مزيان، ولكن الراجل مضروب. دازت واحد 10 ايام، جات شكايه اخرى، واحد المراه تقول انا خرجت من la banque، عندها واحد الطوموبيل كزاره، نوع كزاره، خرجت من la banque، انا طلعت الطوموبيل، جا واحد ثلاثه تيجريو، شدوني، ضربوني هاد الموس، هبطوني من الطوموبيل وداو فلوس الطوموبيل، خرج معاه شي 2 مليون مشات. واحد الطاشرون تيقول انا وصلت لداري، كنت في la banque وخرجت من la banque ودخلت لداري، دخلت الطوموبيل للكراج، دخلوا عليا وحدين للكراج، وقفوا بواحد الطوموبيل ودخلوا لي الكراج، اتاكاوني وضربوني وداو لي فلوس وهربوا في ديك الطوموبيل وزادوا. عطى الرقم ديال الطوموبيل، كان الرقم ديال الطوموبيل اللي عطاه، تيقول ديك الطوموبيل هذاك الرقم ماشي ديالها، ما عندهاش علاقه، هذيك ال plaques مزورين. هاد الشكايات تكاثروا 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 بزاف. ثلاثه د الناس، كاين شي شكايات فيهم واحد الناس تيقولوا انا مشات لي، انا كنت في la banque، خرجت من la banque ودرت فلوس الطوموبيل ونزلت لواحد القهوه ولا نزلت لواحد الشغل ولا طلعت لواحد العماره، مشيت. وداو لي الطوموبيل كامله، حلوها وداو الطوموبيل كامله. ثلاثة الناس، هاد ثلاثة الناس تشهروا في المغرب، ماشي غير مدينة واحده، تشهروا في المغرب. هاد ولاو هادشي كيتواردوا، ولاو les messages تيدوروا عند البوليس وعند الدرك، فيهم ثلاثة الناس تركبوا في واحد الكزاره، ثلاثة الناس تركبوا في واحد الطوموبيل 131 فيات، ثلاثة الناس تركبوا في واحد السيتروين. ديما ثلاثة الناس، ولكن الطوموبيلات تيتخالفوا ونفس العمليه. الناس كم تيقول خرجت من la banque، الناس تيقولوا انا خرجت من la banque بغيت نطلع هجموا عليا. واحد تيقول انا مشيت لداري هبطت قدام بابي دخلوا عليا. هذا تيقول انا دخلت للبيرو ما لقيتش الطوموبيل. الناس تيقولوا شافوا ركبوا ثلاثة الناس، ديما ثلاثة الناس، ديما ثلاثة الناس. واحد النهار في القنيطره وفا بنك ثانيين، اسمح لي نقول لكم على القضية. هاد الناس فين تيتسرقوا؟ تيقول لك انا خرجت من البنك فلان فلاني، لان اخر واحد كان واحد السيد عنده الباركوه ديال الصيد ديال الحوت، تيقول خرجت 50 مليون من وفا بنك كبيره، l'agence الكبيره، خرجت 50 مليون قدام بابي وقف الطوموبيل هبطوا عليهم بالزربه اتاكاوني داوها مشاو. وهاد الناس تبين بانهم تيمشيو l'agence centrale، البنكه المركزيه، ان تعرف مثلا عندنا la BMCE هنا كبيره، كاين ابناك ديال la BMCE هنا مفرقين، عندنا بنك الشعبي هنا كبير، l'agence ديال كبيره، وكاين ابناك البنك الشعبي هنا وهنا. هما تيسرقوا غير الابناك الكبيره، l'agence كبيره، سواء ديال الشعبي، سواء ديال la BMCE، سواء ديال القرض الفلاحي، سواء تيجيو تما وتيسمروا. واحد النهار قلنا وفا بنك هنا في قنيطره، l'agence كبيره، واحد المدير عارف مشاكل وقعوا لي، عارف واحد سرق ذاك داو لي 50 مليون، عارف واحد خينا كان خرج تلقاو لي وحدين داو لي كذا كذا. هذاك المدير عنده الشرجم ديالو، تيشوف في الشارع وتيشوف واحد المقهى، ما تيهز عينو البيرو ديالو تيشوف الشارع تيشوف واحد المقهى، بقى تيشوف واحد خياتنا نزلوا ثلاثة تيهضروا وشافوا واحد خينا هبط la banque وبقاو غاديين عنده. داك السيد رجع la banque هما رجعوا بلاصتهم. الاخر تيشوف فيهم، هذاك يمكن غير ربي معاه رجع la banque، رجع على شي شغل. والمكين المدير تيشوف هذاك غاديين عنده الطوموبيل ورجعوا ليه، شك، عيط للبوليس، عيط للبوليس قال لهم اودي واحد ثلاثة كيفاش راه عندهم واحد الطوموبيل فيات 131 فيات 131 واقفين وشكيت فيهم. هذاك رئيس الشرطة القضائية تلقى التليفون قال له واحد خينا من تشخيص قضائي سير عنده دابا وحاول تصور هذوك بلا ما يشوفوك. مشى ذاك البوليسي ديك الساعة تما بلا سيارة الشرطه، مشى بواحد الموتور عنده. تنحيي هذا الاخ هذا سميتو بيي خرج على الطريق، تنحييه من باش يشوفني تنحييه، كان هو في تشخيص قضائي. مشى دخل عند ذاك المدير وعنده واحد ال zoom وصور دوك خياتنا جالسين في القهوة بثلاثه، قال لي راهم هو صورهم بثلاثة وصور الطوموبيل ديالهم. ولما صورهم خدا الطوموبيل ديالهم رجع للكوميساريه وقال للمعلم ها هما صورتهم وها الطوموبيل ديالهم الرقم ديالها. تما بوانتاو الطوموبيل لقاو الطوموبيل البلاكه ديالها ديال كاميو ماشي ديالهم. رجعوا اخوان تما ما لقاوهمش مشاو. ولكن ديك الساعة دارت واحد البرقيه على الصعيد الوطني، واحد الطوموبيل كذا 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 فيها واحد ثلاثة وتبين لنا بانه كذا كذا وهاد التصاور ديالهم، وتنشرت التصاور ديالهم في جميع المراكز ديال الشرطة وديال الدرك. وهنا الشكايات بداو الناس تيشوفوا البوليس والدرك، هادو هما الثلاثة يمكن اللي ضربونا كذا، هادو هما الثلاثة اللي ضربوا، هادو راه كانوا قدام البنك ضربوا لنا. شكايات كثيرة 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 كثيره، تقريبا واحد 200 و 300 شكاية اللي وقعت بهاد الناس هادو. والناس عرفوا، قالوا هادو اللي هما مدد البلاكه هما هادو. فعلا واحد النهار جات شي معلومات l'APJ ديال قنيطره بان موالين الكزاره اللي تيمشيو بالكزاره راها كزاره مسروقه، سرقوها شي مراة، وهما نيت هادوك اللي هما موالين الطوموبيل اللي عطيتو الرقم ديالها قدا وقدا، ها فين ساكنين في سلا، عندهم كاريين في سلا كاريين. وديك الكزاره اللي عندهم اللي سرقوا كانوا سرقوها واحد المراة قدام la banque، هذيك الكزاره تيخدموا بعملية تيغطوها بال bâche. وتيخدموا عاوتاني داك 131 وتيخدموا في طوموبيلات اخرين تيديروا بهم عمليات. مشاو la PJ القنيطره، مشاو طوقوا ديك الدار، داروا الحراسة عليها، تاكدوا منهم بانهم كاينين بثلاثة وما يدخلوا عليهم ويشدوهم. شدوهم بثلاثه، لقاو ديك الكزاره ولقاو 131 ولقاو واحد الطوموبيل اخرى مسروقه محطوطة تما عندهم. هزوهم جابوهم la PJ القنيطره. بقى البحث معاهم. شنو لقاو هاد الدراري هادو؟ لقاوهم خوت، جوج خوت والثالث ولد خالتهم. في البحث، هذاك ولد خالتهم تيخدم جوج خدمات، تيخدم معاهم الا كانت شي همزه تيمشي معاهم، ولكن المهمة ديالو فاش تتحصل، فوقاش تيحتاجوا ليه مزيان؟ تيحتاجوا ليه من تي attaquer شي واحد، هو تيشد ال volant، من تينزلوا شي واحد بجوج، الا احتاجوا ليه تينزل، ما احتاجوا ليه تينزل، ما احتاجوش ليه يكون شي واحد ضعيف تيطلعوا بوحدهم. جوج خوت هما صحاح تيركبوا يزيدوا. وتحتاجوا ليه في سرقه السيارات. هو كان tôlier، كان تيخدم مطال وتعرف يحل الطوموبيلات، وكانوا عنده واحد مجموعة السوارت وتعرف السوارت حسب السياره، وكان تيسرق. وتبين بانه سرق 30 سياره، 30 سياره، وعطى دوك السيارات، تيقول هذه رميناها في كذا كذا، هذه درنا بعملية وخليناها كذا، هذه خليناها كذا، وهذه خليناها هذه، والاخرى خليناها هذه. وبقاو البوليس تيدوروا معاه في مكناس، فاس، والطوموبيل خليتوها؟ خليناها هنا. وتيجمعوا الشكايات ديال الناس، تعيطوا الفاس: واش عندكم وحدين قدام la banque تسرقوا كذا كذا؟ شوفوا التصاور، واش عندكم التصاور؟ ولاو الشكايات تيطيحوا من المغرب كامل، هما تيطيحوا الشكايات ديال هاد جوج خوت ومعاهم ولد خالتهم. وتشنعت هاد القضية هذه وتسمعت حتى في 2M، داروها ذاك الوقت، هاد الخبر داعوه في 2M عليهم هاد الخوت هادو. المغرب كله ولا تيصيفط لهم، تيصيفط la PJ القنيطره، تيقول لهم راه عندنا، تيجيو البوليس ديال بني ملال، تيجيو البوليس ديال طنجه، تيجيو الضحايا، واش عرفتيهم؟ هو هذا، هما هادو، هذيك طوموبيل كي طوموبيل اللي خلاهم في الخلا، هذه خلاوها زوال البوليس الفوريان، بقات في الفوريان، هذه تعرفها مولاها. هذه جوج خوت شفاره وولد خالهم شفار. والبوليس بقاو تيبحثوا، خصهم جمعوا دوك الطوموبيلات المحجوزات وخداو المسروقات اللي عندهم، وبقى تيبحثوا معاهم حتى وصلوا لواحد البحث، تبين لهم بان واحد خوهم موظف، بلا ما نقول الوزارة اللي كان فيها، موظف هو اللي تيخليو عنده الفلوس، هو اللي تيمشي المشاريع ديالهم، هو اللي تيخدم. ولقاو عنده في دارو 120 مليون، في الدار ديالو 120 مليون. لقى عنده الذهب، لقى عنده شي شي اوراق ديال عباد الله جابهم محطم تما، لقاو في الطوموبيلات شي اوراق ديال هذا، شي كارنيات، شيكات ديال الناس لقاو عنده، هو موظف. ولما جابوه وجابوا ذاك ولد خالتهم وجابوه، تلقى عليهم القبض كاملين في النهار د 40 ديال باهم فاش مات. النهار د 40 ديال باهم، لان مشاو لدارهم فين ساكن باهم، وتا هو ساكن في القنيطره في واحد الجهه، وما كانوا كاينين في سلا، ولكن باهم نعرفوه فين ساكن الدار ديالو. مشاو عند باهم، لقاو عنده 40، والبوليس داروا حراسة تما، والصباح قلبوا الدار ديال باهم، شوفوا لا خلاو شي حوايج تما، ولقاو بعض الحوايج تما ديال المسروقات حاطين عند باهم. هذاك خوهم اللي موظف قال للبوليس واحد الكلمة قدام خوتو، قال لهم: شكون اللي علمنا الشفاره؟ قولوا شكون اللي علمنا الشفاره، قولوا للبوليس. الاخرين قالوا للبوليس: بانا اللي علمنا الشفاره. باهم كان موظف وكان ممرض ودار بعض الافعال اللي عندها علاقة بالاختلاس والشفاره في ذاك السبيطار، هما يجريو عليه، وباش ينتقم وعلم ولادو الشفاره. قال لهم: هو اللي علمنا الشفاره، هذا بانا اللي عنده 40 ومات هو اللي علمنا الشفاره. قالها خوهم الكبير واكدها ولد خالتهم، وقال خذ بجوج، هو اللي علمنا الشفاره من صغرنا، هو معلمنا الشفاره، وهو اللي علمنا هاد الخطط، هو اللي علمنا الطوموبيل كذا، انت tôlier حل هذه كذا كذا، ونوقفوا قدام la banque وتشوفوا بنادم جاي كذا كذا كذا. علاش قلنا هاد الحلقة هذه؟ مشاو للحبس، مشاو للحبس، تحكموا بشي 20 عام، لانهم كحلوها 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 مزيان مزيان مكحلينها. علاش قلنا هاد القضية هذه؟ هاد القضية هذه في الابناك، الناس تيخرجوا فلوس من الابناك، راه شحال من واحد زعما راه الحمد لله على بلادنا، الحمد لله اللي ولاو الكاميرات، الحمد لله اللي كاين la sécurité، ولكن الاحتياط يكون. تشوف راجل صاحبي خرج enveloppe وغادي، راه في دول اخرى، في ديك l'Afrique du Sud، ديك الدول ديال l'Afrique du Sud هذيك، وشفت انا برامج وثائقيه. وجايبين الكاميو ديال الفلوس وهليكوبتر واقفة ليه والعسكر واقفين باش يدخلوا الفلوس. العجب، واقفين البوليس بالسلاح، والهليكوبتر راها في السماء ليه، وطوموبيل بوليس خمسة ستة وكاميو الفلوس تيدخل، ولا شي طوموبيل ديال الفلوس وديال هذيك الحراسة التامه. اليوم حيدوا حتى داك ال guichet automatique، كثرت الجرائم تدار، بقاوش الناس يمشيو لل guichet automatique. الحمد لله عندنا الامن في البلاد، ولكن يكون الاحتياط. انا تنشوف بعض الابناك، ولكن زعما انا ما عندي ما نقول لك، انت تشوف بعض الابناك تشوف تدخل الناس، كاين الكاميرات وتيشدوا الصف ولا تيجلسوا تيستناو نوبتهم، وتتشوف ال guichet تيعطي فلوس ما مستورش. ال guichet تيعطي فلوس ما مستورش. خص ال guichet اللي تيخرج منه الفلوس، ذاك اللي مكلف، ذاك الصندوق، صاحب الصندوق اللي تعطيه فلوس، يكون عند شوية شويه، يكون الاخرين ما يشوفوش. تتلقى انت دابا جالس تتشوف بحالي انا جاي نخرج 300 درهم، وواحد خدام تيدير في شي cartable، تيخشي وتيدير في شي cartable، تيشوفو وتيخرج بوحدو. شوف، تيخرج بوحدو. شحال من واحد تشوف خارج بوحدو، زعما راه عارفين انه راه عليه راه صحيح، راه يعني ما تيخافش، تيخرج بوحدو. ودوزنا واحد الحلقات واحد المرة مولين الموتورات تيتعرضوا، هذوك اللي تيخرجوا من الباب، ما تلقى مراة شارفه خرجت مليون ودارتو خشاتو في ذاك ال sac وسدات عليه وكذا خرج. راه كاين يدخل la banque يبقى غير استعمال غير اساس. والمشكل اللي وقع لهاد خياتنا دول عاود كانوا الناس يتهموا تمويل البنك. اش تيقول لك؟ اسيدي انا ما خرجت فلوسي، انا ما كاينش اللي يقول لي هادو عصابة عندهم صاحب وسط la banque. قال لي راه هما اللي شكوا بيا وقالوا لي راه تبعوا واحد راه خرج من عندنا قدا وقدا. تهموا الناس la banque بانهم عندهم يد في هذا الشيء هذا. بزاف الناس تهموه مع انهم بريئين. ولكن كما تنقول انا، كما كان الحال، واحد من خرج من la banque كاستر راسك اصاحبي، سير معاك شي واحد اللي قاد، يمشيو جوج الناس. الا كنت غنخرج انا مثلا شي فلوس صحيحه، اخويا مشي معايا شي واحد، يمشيو جوج ونديرو الاحتياط ديالنا. ماشي غاديين يلا غادي نجيبو 20 مليون، غادي مع صاحبو cartable تيهضر تيكمي، تيدخلوا على فلوس تيخرجوا. راه كاين واحد من الداخل يعيط يقول لهم ها هما جوج، وين واحد اللي معاه، ها هما كذا، ها هما كذا، ها واحد المراة مخرجه قدا وقدا. انا شفت بنات اصاحبي جاو la banque، بنات، وبنت جاية ما عرفتش شي بلاصة خدامه تحط في الفلوس، تجبد واحد ال sac وتحط الفلوس، او شي وحده خدامه تجمع، مسخرها المعلم، مسخرها المعلم. خاص الاحتياط يكون، خاص داك الصناديق اللي في يعطي الصندوق داك السيد يكون شي فاصل ما بين الناس اللي جالسين والصندوق، على الاقل ما يعرفوش داك السيد اش خرج وفين دارهم يجيبوا ولا خصهم في ال sac ويخرج هاك. وانت جالس انت في la banque تشوف la banque هي واحد خدام تيخشي ب cartable، خدام تيخشي في هذه، خدام تيخشي في هذه. انا واحد من تما يدير راسو تيتخلص، جالس يتسنى النوبه، هو كاع تيتسنى النوبه. من الاخر يخرج ويدير ها زعما بحال مشى عليه الوقت، يخرج ويتبعوه يعلم صحابو يمشيو. الاحتياط يكون، فلوس غتخرجها من البنك تكون مرا كبيرة يمشي معاها شي واحد، راجل كبير يكون يمشي مع شي واحد. واحد عرف راسو ما قادش لك فلوس يحميهم، ما قادش يحمي لك فلوس، يرد بالو، يرد بالو. وباقين باقين هاد المشاكل تيكونوا باقين. تيخرج من la banque وتبعوه، خرج من la banque وتبعوه. الواحد يستر راسو، يستر فلوسه، يتخذ احتياطات امنية يتخذ راسو. والحمد لله اليوم كاين الكاميرات وكاين الحراس مزيان، كاين الكاميرات قدينا به. الا سرقوا منا نشدوه من بعد تصويرته، من نهار نشدوه لقاو ضرب النص كله، طبوه شرابات وطبوه في نقول حطوا خلصوا. درك 10 المليون ما تتشد، بقى عنده 2 مليون، بقى عنده 2 مليون، مشي للحبس. والاخر تيقول لي ولقات الربح ولا ما عرفت، لقات تيسير ولا ما عرفت وتاش فلوس دابا، والفلوس انت اللي درتها ماشي هي اللي درتك، ياك الدواء وهو مشى للحبس. واش الدواء بقات في قلبه وقال لك جرحاه. ولكن هو كان عنده علاقة سببيه، كان عنده علاقة بانه n'a pas fait attention، ما ردش بالو. نتمنى من هذه الحلقة تكون استفدتوا منها فيما يتعلق بالنيابة العامه، واستفدوا منها فيما يتعلق بهذه الجرائم. واهم ما فيها هي الانسان يرد باله، يرد باله، يرد باله ملي يبغي يدخل la banque، يبغي يهز فلوسه. وتنتمنى من الابناك يسمعوا هذه الرسالة ديالي، وذاك الصندوق يكون شوية مستور اللي تيدخلوا فيه الفلوس، تيحطوا فيه الفلوس. نعم كاين واحد ال comptoir، بزاف الناس يحطوا فلوس وهذا، لكن خص احتياطات اخرى تزاد، بانه يكون واخا يعرفوا يديروا مثلا قاعة انتظار، يكون واحد الرقم ديالو، نوض سيدي نوض واحد، نوض واحد، ولكن ماشي واحد تيتفرجوا في الناس. وتنقول يكون حراس ديال الابناك، ماشي تبقى تدور في عينيك. شوف واحد مثلا اللي دخل خصو يدخل باش يقضي غرضه، اما اللي دخل وخرج راه خطر. اللي دخل ويبقى جالس واحد الوقت يخرج راه خطر. انا ما تنتهم حد، ولكن راه خطر، راه خرج باش يتبع او خرج باش يعلم. او تتلقى وسط la banque مثلا جالس بحال غياخذ شي فلوس، شي واحد خرج شي فلوس، تيمشي هو تيهضر ليه، اياه كذا هذا، تيهضر مع شي واحد. انا ما نتهم واحد، ماشي يقول لك سير خذ ليه التليفون ويوصي ذاك الراجل يخلص فلوس بزاف. هذاك اللي عنده ال sécurité يخرج بعدا غير قدام الباب، يشوف تيطلع الطوموبيل، غير يبقى يشوف فيه حتى يطلع الطوموبيل. والواحد اللي غيخرج فلوس بزاف ديما يقرب السيارة la banque، او يقرب داكشي اللي راكب موطور وهذا يقربوا la banque. انت غتخرج فلوس بزاف وحط الطوموبيل هيه وغتبقى غادي بال cartable حتى تما، c'est risqué. الطوموبيل تكون قريبه، يمشي معايا شي واحد اللي يهز معايا. نتمنى من الله ما يوقع حتى شي واحد شي حاجة في بحال هذا الشيء هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديده. واحد النهار في الثمانينات، واحد العافية شعلت في واحد الفيلا، فيلا مواليها ما كاينينش فيها. شعلت العافية في ديك الفيلا وطحنت كل الفيلا كامله، اي شعلت في الليل والناس ما ردوش البال. تعرفوا les villas معزولين، وحده بعيدة من الاخرى، ماشي بحال الاحياء الشعبيه. وشعلت العافية وما جاو فين يجيو البامبيه، فين داكشي تحرقات كامله. جاو موالين الفيلا، كانوا مسافرين، ساقوا الخبر ديال الكارثه، دخلوا تيقلبوا في الدار، كاين غير رماد. ولكن صرحوا للبوليس بانهم تعرضوا للسرقه، معناها ان هاد الفيلا تحرقت واللي حرقها قام بالسرقه، لانه لقاو واحد ال coffre-fort محلول، داك الصندوق الحديدي، coffre-fort او الصندوق المقوى، لقاو محلول. تيقولوا حنا ما عرفنا شيء، حتى واحد ما عرف كيفاش يحل هذا الصندوق هذا، حتى واحد ما عرف كيفاش يحل هذا الصندوق الا حنايا. العافية تشعل ايه، ولكن باش هذا الصندوق يتحل ويتحل بواحد الطريقة عنيفة باستعمال العنف باش تحل، اذا هذا العنف هذا وهذا الصندوق تحل، واش قبل ما تشعل العافية في الفيلا؟ واش تشعل العافية في الفيلا شي وحدين اغتنموا الفرصة من امنيين ولا رجال الاطفاء ولا الجيران ولا شي حد دخل قبل وناضوا هرسوا ذاك ال coffre وحلوه وداو داك الشيء اللي فيه؟ اذا كاين عافية مقرونة حريق مقرون بسرقه. شكون؟ الله اعلم. في ديك الايام من بعد واحد الشهر ونص، واحد العافية شعلت في واحد l'appartement، شعلت بيت الناس في واحد l'appartement، مواليها ما كاين شيء. الجيران، لان هي appartement في واحد الطابق من واحد الدار فيها اربعة ديال الطوابق، واحد الطابق شعلت فيه العافيه، شعلت بالليل، مواليها ما كاينش، موالين الدار. الناس شافوا الدخان وداك الشيء تيسرعوا باش يطفيو العافيه، علموا رجال المطافئ، استطاعوا يتغلبوا عليها، ولكن بيت النعاس كدا العصا، بيت النعاس اللي ديال ديك l'appartement تحرق على اتمه. جاو موالين ديك l'appartement، لاحظوا بانه كما تيقولوا هما بانه كانت سرقه. الديب ديالهم كان تما، الا ما تسرقش خصو يذوب مثلا او يتفحم. الفلوس تقول تحرقات، ولكن الفلوس سوانت ما كايناش. قالوا حنا تسرقنا، حنا تحرقنا وتسرقنا. اذا الناس اللي دخلوا للدار شكون هما؟ الاولى اللي ساقوا الخبر العافيه، قالوا الجار الفوقاني. الجار الفوقاني تيقول ايه، انا طلع عندي الدخان بزاف في داري وبقيت تنقل منين المصدر ديال الدخان، وهبطت تلقى العافية خارجه من l'appartement تحت مني، بقيت تندق مواليها ما كاينين شيء. علمت رجال المطافئ، علمت الشرطه، جاو هنايا، جاو رجال المطافئ فرعوا الباب وشافوا العافية شاعله في بيت النعاس بجد، طفاوها، صلاة النبي، ما دخل حد الا رجال المطافئ اللي طفاو العافيه. حنا كنا بالحضور ديالنا حنا، وجاو رجال الامن وداك الشيء، ولكن حتى شي واحد ما بقى يقلب في الحوايج ولا كذا ولا كذا ولا كذا. اذن دوك الناس تيقولوا حتى واحد ما دخل ذاك البيت مثلا بقى تيقلب الا رجال المطافئ طفاو العافية بالماء والسلام، ما هزوا معاهم، ما داو معاهم، ما حتى شي حاجه، حتى واحد ما خرج شي حاجه. حتى الجيران من بعد ما الدار طفاو ديك العافية، البوليس ختموا الباب، داروا عليه الخاتم وسدوا داك الباب. تيجيو موالي من جاو تيقولوا عندنا ذهبنا وما لقينا شيء. كما قلت لكم، اما خصو يكون دايب محروق او متفحم كحل. هذا عندنا فلوسنا الا مشاو الوراق، قالوا تحرقوا الوراق، فينا هما السوانت؟ عندنا واحد المجموعة ديال السوانت وداك الشيء كذا كذا كذا. الدار حتى هي تعرضت للسرقه قبل العافيه، ماشي من بعد العافيه، لان الناس كاين ما يثبت بان من بعد العافية ما كاينش شي واحد يبقى يقلب، ولكن تعرضت قبل العافيه. واش شي واحد سرق، دخل سرق مشى العافيه؟ ما عرفتش. ولكن الباب ديال l'appartement لما جاو رجال المطافئ والناس لقاو مسدود وحلوه غير بالبينسه فرعوه. اذا واش كانت تحل بالساروت ودخل واحد بالساروت تما، دخل بالساروت وحل؟ ما عرفت. بقاو هاد جوج حالات ديال السرقة او ديال الحريق مقرون بالسرقه، بقاو عند الشرطة القضائية وتعطاو الفرقة الجنائية من اجل البحث. هاد البوليس عيطوا على الناس الضحايا bien sûr ديال الفيلا وديال هاد l'appartement، تيسولوهم شكون اللي عنده الساروت، شكون اللي خدم عندكم، شكون اللي داك، شكون اللي هذا، شكون اللي كذا. موالين الفيلا تيقولوا عندنا خدامه وعندنا jardinier، ال jardinier تيخدم خدمته تيمشي في حالته، والخدامه تمشي في حالتها، ولكن ما سافرنا ما خلينا حتى حد في الدار. جيبوا الخدامه، جات الخدامه، فين كنتي؟ من شعلت العافية ما كنتش هنايا، لان موالين الفيلا سافروا ما داونيش معاهم. اجي ال jardinier، انا سيدي حتى تيعيطوا عليا جوج مرات في الاسبوع، بعض المرات مرة في الاسبوع. انا نقلبوا الدار ديال الخدامه، ربما من الحوايج اللي تسرقوا يكونوا عند الخدامه. مشاو عند المراة الخدامه، قلبوا لها الدار ديالها، ما لقاو عندها والو. مشاو عند ال jardinier لدارو، قلبوا ليه الدار ديالو، ما لقاو شي حاجة اللي مهزوزة من ديك الدار، شي حاجة اللي تقد توجه ليه التهمة او توجه التهمة للخدامه بانهم سرقوا حرقوا. واش عندهم شي سوارت في الدار مثلا ديال الفيلا ولا كذا؟ ما عندهم شيء. وكذلك الحال بالنسبة ل l'appartement. L'appartement مشاو جابوا شكون تيجي عندكم؟ تيجي عندنا فلان، كان جا عندنا واحد plombier واحد النهار قبل ما نسافروا. شكون اخر تيجي؟ تيجي عندنا واحد ولد عمتي ديما مرة مرة تيقرا هنايا. شكون تيجي عندكم؟ تيجيو غير نسابنا. عيطوا لنا عليهم، في كنتي انت، في كنتي انت، في كنتي انت، في كنتي. البحث ما عطا والو، ما عطا حتى شي حاجه. دازت واحد المده، واحد الراجل هو في القضاء، من الرتباء ديال القضاء، راجل معروف في المدينه، في المحكمة ديال المدينة معروف، عنده واحد الفيلا ديالو تحرقت واحد النهار، هو غايب هو ولادو، والغياب ما كانش عنده طويل، كان مشى غير لمراكش، وديك مراكش دوز فيها يومين. من جا خبروه الجيران بانه راه العافية شادت في الفيلا ديالك، وراه عيطنا للبومبيه وجاو رجال المطافئ، les pompiers، تيقولوا في الشمال bomberos، عيطوا رجال المطافئ، رجال المطافئ جاو طفاو العافية وكذا وكذا وكذا. السيد عنده تما ملفات، عنده تيجي يدرسهم في الدار ديالو، عنده ذهب ديالو، ذهب ديال مراتو، عنده مسائل تخصهم، ما لقاو حتى شي حاجة في هذا الشيء، لان العافية شعلات في الفيلا وكانت شعلات بواحد الجهد كبير، وبانه ال pompiers جاو طفاوها. ولكن ال pompiers لاحظوا بان العافية شعلت في هذا البيت، وشعلت في واحد البيت بعد منه، وشعلت في واحد البيت بعد منه، من جاو لقاو العافية هنا وهنا وهنا. اذا لا يمكن باش العافية تشعل في ثلاثة البيوت مفرقين، لان خصها تبدا من واحد البيت وتبدا غادا البيت الثاني، البيت الثالث، الصاله، كذا كذا. ولكن هاد العافية هذه شعلت في واحد البيت منعزل بوحدو، بيت النعاس، وشعلت واحد البيت الفوق، لان ديك الفيلا دوبلكس فيها deux étages، شعلت لتحت في السفلي. اذا العافية مفرقه وكاين هناك سرقه كما قال السيد، عندي سرقه كذا وكذا، ملفات تحرقوا ايام شيء، ولكن عندي ديب ديال المراة ما كاين شيء، فلوس ما كاين شيء، شي حوايج تسرقوا بزاف ومهمين. اذا هاد العافية اللي مفرقه في الفيلا دوبلكس، الفوق والتحت والتحت مفرقه، اذا هذه فاعل، اي هناك فاعل، اي بغى يغطي هاد العافية هذه، بغى يغطي السرقة ديالو. ولكن لما ثلاثة ديور ولاو عنده واحد الضابط ممتاز، ولاو عنده ثلاثة ديور suspects، مشكوك فيهم، اي حريق مشكوك فيه، توضح ليه بان هناك مجرم تيسرق وتيشعل العافيه. شي بصمة، شي علامه، شي شاهد يوري لهم شي واحد مشكوك فيه كذا، ما كاين شيء. ولكن البحث. تاكدوا من الجريمة الاخرى، العافية الاخرى، بان هناك مجرم تيشعل العافيه. بدا البحث مع الجيران عاوتاني من جديد، مع الناس، مع كذا مع كذا، بقى الترقب، بقى كذا بقى كذا بقى كذا بقى. الجريمة الرابعه، واحد النهار مع النهار قهار، في واحد السكن فيه ثلاثة طوابق وكل طابق فيه سكنه ثلاثة ديال، كاين واحد الكراج لتحت، كاين الكراج لتحت وكاين فوق منه فوقي فوق منه فوق منه، اي ثلاثة طبقات. الطبقة الوسطانيه في النهار مع 5 النهار شعلات العافيه، مواليها ما كاينين شيء ومواليها غير خارجين، ولكن مشاو غير تقداو، مشاو خرجوا غير تقداو، ولكن مخلين واحد الدري صغير دخل في الدار. ناس دري صغير عنده شي 10 سنين، الجيران وهذا الدنيا هانيه ما داوش معاهم، خلاوه ناعس ومشاو هما بكري يجيبوا شي تقديات ديالهم، وكان شي مناسبة ديال العيد قرب، مشاو يتقداو الراجل ومراته وداو معاهم بنتهم، خلاو الدري الصغير. شعلات العافية بواحد السرعة كبيره، شعلات العافية وحتى الدري اللي دخل تخنق ومات. لما عيطوا لرجال المطافي، طفيه ما طفي، مشاو الناس تيقولوا ولدنا ولدنا ولدنا، تلقاو ولدهم شاده في العافية ومحروق ميت. اذا هنا تاكد بان هذا المجرم خطير، هذا اللي تيحرق، هذا incendie كما تنسميوه، هذا اللي تيحرق هذا مجرم خطير، تيحرق من اجل السرقه، تيسرق وتيحرق باش ما يبان حتى حاجه. ولكن ها هو قتل الدري، ها هو كملها دار جيبك بايد. خص الحراسة التامه، خص بزاف ديال الحوايج. ديك الساعة ما كانوش les social media بحال دابا او القنوات بحال دابا اللي يخبروا ويقولوا ويقولوا وينهيو الناس ويوريو الناس، ما كانوا شيء للاسف. وهنا عاوتاني تدير واحد النداء للقنوات: عريو على الجرائم، بينوا النوع ديال الجرائم، قولوا على، وريو الناس المجرمين، بلغوا على شي جريمة واقعه، بلغوا على شي ظاهره خايبه، راه مزيان باش نوعيو الناس ونفعوا بلادنا. اذا ديك الساعة ما كانش هذا الشيء، هذا ما كان شيء. هنا قلنا هذا مشكلة كبيره. الحانوت التحتاني فيه واحد الراجل سوسي، راجل تحت، كان حتى هو من الناس اللي سولوهم، عيطوا عليهم: ما شفتي شي واحد دخل؟ ما شفتي شي واحد دخل؟ ما كذا ما كذا ما كذا. الغريب في الامر بانه ديك الطابق الثاني اللي شعلت فيه العافيه، الوسطى اللي شعلت فيه العافيه، لما جاو الناس ديال الجيران تيجريو وجاو رجال المطافي تيجريو، لقاو الباب محلول. اي جيران من دخل ما دخل دخل شكون؟ ويلي ما كاين حد ما كاين حد، والعافية مدخلهم، خاص خاص يجوا ال pompiers، جوا ال pompiers طفوا العافيه، الباب محلول ومحلول بالساروت. اذن هذا تاكد بان هذا الراجل تيحل بالساروت، عنده السوارت باش تيحل. مشاو الجيران تصنتوا لهم، كل واحد اش تيقول. مول الطبق الفوقاني تيقول انا طلع لي الدخان، الاخر تيقول انا طلعت تنجري سمعت الغوات، الاخر تيقول كذا كذا. ديك العمارة الصغيرة اللي عندها ثلاثة طبقات ما كاينش عندهم شي حارس ديال العماره، شي concierge. داك السوسي التحتاني واللي شاد الكراجات لتحت تيبيع المواد الغذائيه، عيطوا عليه حتى هو، قال لهم انا ما لاحظتش شي، اللي تيطلع للدار العمارة تيدوز قدامي ولا تيدوز قدامي. ولكن هاد السوسي عنده واحد صاحبه تيجي يجلس معاه قدام الباب، تيشربوا اتاي بجوج، من تيكون عندهم الوقت تيمشيو يصليو بجوج. هذاك السوسي عنده جوج خدامات تيعاونوه، تيمشيو يصليو بجوج ويجيو صحاب بعضياتهم. وهذا السيد بوليسي عنده grade ديال ضابط، ضابط الشرطه، هو ضابط امن في الناس ديال الكسوه، ضابط امن. كان رجل متقي الله، رجل معقول، مقابل خديمته مقابل دارو، وعنده داك السوسي هو صاحبه، حيت داك السوسي قريب ليه. داك السيد عنده واحد الدار ديالو ماشي في ديك العمارة فين وقع المشكل، ولكن واحد دارو قبالته فين ساكن هو ديالو صاحبه، تيجي يجلس معاه تما ويشربوا اتاي يهضروا. لما وقعت ديك النازلة ديال العافيه، هذاك السوسي مشاو تصنتوا ليه البوليس، ولما جا صاحبو داك البوليسي قال ليه كيفاش وقع؟ قال ليه اودي العافية شعلات وكذا وطاطا وهادي، وعيطوا لي مشاو سولوني وهذا وهذا وهذا. اش قالوا لك؟ اش قالوا لي؟ اش قالوا لي؟ قال لي وما لاحظتي انت والو ذاك النهار؟ قال لي ودي راه عندي واحد القضية مدوخه لي راسي، واحد القضية مدوخه لي راسي. قال لي واحد السيد تنعرفو لاباس عليه، قال لي انا كنت في الحانوت اللي فيه الوالد دابا، لان هاد السوسي كان عنده باه في واحد الحي راقي، كان فيه باه. ديال واحد épicerie، حانوت ديالو، وكان تيخدم مع باه. ولما دار لاباس جا انتقل لذاك الحي الجديد اللي سكن، اللي دار فيه حتى هو واحد الدكان ديال المواد الغذائية بوحدو. قال لي في الحي اللي كنت ساكن فيه انا كنت نعرف واحد خينا لاباس عليه، لاباس عليه، كان تيقول لي انا رجل اعمال، وكان تيتصارف معنا وداك الشيء وهذا وهذا وهذا. قال لي هو ذاك النهار، قال لي انا كنت حال وكنت هنايا تنشوف ذاك السيد وقف بواحد الطوموبيل ديالو ليه وقفه وجا. انا عرفتو، تعرف سميتو، تعرف سميتو. قال ليه سميتو صالح. قال لي السي صالح، قلت رجل اعمال. قال لي طلع لها العماره، قال لي طلع، انا كنت نسلم عليه، قلت خليه تيخرج ونسلم عليه حتى نعرفه هو تيعرفني. قال لي ولكن من خرج واحد الوقت انا كانوا عندي الناس تيبيعوا ويشريو، بان لي هز واحد جوج شواط وهبط بالزربه، هبط ومشى حطهم في الطوموبيل ومشى. قال لي وانا بقيت نسول الناس ديال العماره، تنقول لهم واحد خينا طلع هنايا في جوج بوز سميتو صالح، عند من جا؟ اللي سولته تيقول لك ما جاش عندي، ما جاش عندي، ما جاش عندي. الله اعلم لا جا عند شي حد هنا وما عرفتش، لا جا عند شي مراة ولا ما عرفتش، ولا عنده شي سكنه سكنه هنا في هذه العماره. ولكن المشكل اللي كاين، قال لي دازت واحد الساعة ولا ساعة الا ربع، قال لي تنسمع الغواته، تنشوف العافية شاعله وداك الشيء وهذا. ذاك البوليسي خد الامر بعين الاعتبار، قال لي bon، شنو سميتو؟ قال لي صالح. اش تيدير؟ قال لي رجل اعمال. هو قال لي تعرف رجل اعمال لاباس عليه. قال لي لاباس عليه، عنده واحد المرسيدس وكذا بحال حطها تما وهذا وهذا. قال لي خلي دابا نقول هذه ال chef de la PJ القضية هذه. ذاك البوليسي مشى تلقى بال chef de la PJ، رئيس الشرطة القضائيه، قال له ودي واحد القضية في العافية اللي شعلات، اللي مات فيها الدري الصغير. قال لي راه حدايا. قال لي واحد مول الحانوت صاحبي، اش قال لي؟ اش قال لي؟ قال لي واش اش غدير؟ قلت لك مول الحانوت يجي عندي، اجي انت ويا عندي ونبحثوا معاه، ربما تكون شي حاجه. مشى هذاك علم ذاك مول الحانوت، قال له ودي بغاك الشاف ديال الشرطة القضائيه. قال لي مرحبا. استدعى الشرطة القضائية بحضور رئيس الفرقة الجنائية اللي عنده القضية ديال الحريق في ذاك الحي. عيط عليه وجلسوا، قال لي عاود لينا. قال لي ودي هذا السيد اللي قلت لكم، هذا صالح، رجل اعمال تنعرفوا، انا فاش كنت مع الوالد، الوالد كان عنده دكان ديال المواد الغذائية كبير بحال ديالي، والوالد دابا راه باقي في الحانوت هو الخدامه، وانا درت الحانوت هذا بوحدي هذه تقريبا عامين وانا دابا هنايا. تعرفوا الجيران ديال العمارة كاملين، حنا شرينا هاد الدكان ديالنا وهذوك الناس كلهم شاريين، ما كاينش شي واحد كاري، les trois étages. قال لي وهذاك الساعة شفتو وقف الطوموبيل وهبط وداز، وانا كنت ملاهي مع الناس، شفتو وطلع العماره. واحد الوقت قال لي شفتو هبط مشى للطوموبيل ومشى، بقيت انا خدام. قال لي والله ما عرفت نص ساعه، ساعة الا ربع، ساعه، ما عرفتش شحال ديال الوقت، مع كثرة الناس وهذا وتيبيع بزاف. قال لي تنسمعوا العافيه، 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 البابي، الصداع، كذا، غوت، يجري ما تجري. انا براسي خفت، خفت العافية تهبط لتحت، تهبط عليا وهذا. ودا طلعوا الجيران تيجريو، شي تيقول شوفوا tuyau الماء، شعتوا البامبيه. قال لي وقع داك الشيء. قال لي وانا من سنة العافية وكل شيء بديت من تيجي عندي شي واحد من العمارة تنسولو، حتى دوك الضحايا مالين الدار سولتهم، قلت لهم واش صالح، واحد داك صالح اللي واحد الرجل تيجي عندكم؟ قال لي تعرفوا حنا حتى شي صالح. قال لي سولت فوقاني ما تعرفوا، سولت اللي حدايا ما تعرفوش. قال لي جاي تما الله اعلم، شفتو قبل العافية خرج بواحد الباليزات ومشى في الطوموبيل، من بعد منه ذكرت العافيه، ولكن بوقت قريب ما بين المشيان ديالو غير المغادرة ديالو لعين المكان واضرام النار. هنا هذاك الضابط اللي تكلم بالقضيه، ضابط ممتاز، قال لي chef de la PJ اوقف على هذه القضية بيدك، شوف كي دير ليها، ها هو عندك واحد الشاهد ربما يعرفك على هذا الصالح. فعلا تصنتوا لذاك السيد في واحد المحضر تيقول انا تعرف واحد السيد صالح رجل اعمال، وهذا السيد هذا قبل العافية بواحد ساعة الا ربع ولا بحال داكشي سمعنا العافيه، العافيه، الدخان، الدخان، ولكن هذا الصالح شفتو انا طالع العمارة وشفتو هابط من العمارة بواحد جوج باليزات. كي داير الباليزات؟ قال لي محمرين ومشابهين، حمرين بحال دوك les collections، باليزه حمراء وباليزه حمراء، وحده كبيرة وحده صغر منها، بحال دوك البواز اللي تيكونوا تباعوا ثلاثة كيف كيف، اربعة كيف كيف. عيطوا لمول الدار الضحيه، قال له شوف قول انت من الحوايج تحرقوا لك. عندك شي باليزات في الدار؟ قال لي عندي يا سيدي. شحال ديال الباليزات؟ قال لي عندي ثلاثه. هذيك العافية اللي لقيتي وداك الرماد وداك الشيء شفتهم تحرقوا؟ قال لي وحده اللي لقيتها محروقه، ولكن جوج ما كاينينش، كاينين اللون ديالهم احمر، حمرين. قال لي حمرين. اذا هذوك هما جوج ديال السي صالح. هنا بقاو تيعيطوا على الناس ديال العمارة واحد واحد، تيجيبوهم، كل رب بيت تيجيبوه، تيسولوه، تيقول ليه واش جا عندك شي واحد سميتو صالح ذاك النهار واحد الساعة قبل من ساعة العافية ولا ساعة الا ربع؟ تيقول لهم لا، ما جاش عندي حتى شي واحد في ديك العماره. ما قال لهم انا تيجي عندي حتى شي دار مثلا مكريه او ساكن فيها شي واحد سميتو صالح تما، لان السكان كلهم حاضرين، كلهم كاينين. حتى شي دار مولاها ما غايب مثلا، مسافر ولا شي حاجه، لا. وهذوك الناس كما قلنا خرجوا يتقداو، رجعوا، شعلات العافيه، مات الدري صغير تما. اذا المشكوك فيه هو صالح. صالح المعلومات عند من؟ عند مول الحانوت التحتاني. مول الحانوت التحتاني قال لي هو دابا غتورينا فين كان ساكن صالح. واش عرفتي الرقم الطوموبيل اللي جابها؟ قال لي لا، مرسيدس كي دايرة زرقاء، كي دايرة كي دايره، اش من نوع؟ واخويا اش غنقول لكم، مرسيدس بحال دوك النوع اللي تيكونوا تيدوروا هذا وهذا. ومن ما يمكنش الانسان يعرف، انا براسي ما تعرفش الانواع ديال المرسيدس. مثلا تسمع GLS كذا، D، هذه D، هذه C، كاين ما حافظش هي دوك الانواع. ما يمكنش الانسان مثلا غادي يرد بالو الارقام ديال السيارة ديال واحد اخر، شحال الرقم ديالو. حنا كما قلت لكم واحد النهار، الاغلبية ديالنا محافظين حتى الارقام السيارات ديالنا. شحال من واحد تسولو تقول شحال رقم السيارة ديالك؟ نقول لك والله ما عرفت، عندي الف جوج مع الف ها الف ها الف ها وشي ما تنعرفوش للاسف. ولكن هنا ندير واحد الوصيه: حفظوا الارقام ديال الطوموبيلات ديالكم والنوع ديال الطوموبيلات ديالكم. اللي عنده الطوموبيل حفظ الرقم ديالك. تسرقوك شي نهار وبغيتي باش يجيو يشدوها بالزربه، وبغيت تعلم الدرك ولا بغيت تعلم البوليس، تقول لهم الو، سرقوا لي الطوموبيل تاعك، من النوع؟ غتقول مثلا داسيا، كي داير اللون ديالها؟ خضر. الرقم ديالها؟ والرقم ديالها ورا الوراق داهم معاها. لا انت ما عرفت الرقم ديالها، اش غيديروا بها؟ يجيبوا الشوافه يحطوها في ال barrage. السيد ما عرف شيء. قالوا له ورينا فين كان ساكن، سكنا فين كان ساكن. قال لهم ودي كان كاري واحد الفيلا حدا الحانوت ديال با، كريه مكريه، villa meublée، مولاتي كلا meublée. مشاو البوليس تما تيقلبوا، لقاو ديك الفيلا، لقاوها فعلا مكريه، ساكن فيها شي ناس، ولكن ماشي صالح. قالوا مول الفيلا شكون هو مول الفيلا؟ جا مول الفيلا، المالك الاصلي، جابوه. قال لي ودي واش عمرك كريتي شي واحد فيلا رجل اعمال سميتو صالح؟ قال لهم لا، عمري ما كاين شي واحد صالح. قال مول الحانوت تقول لي الوقت فاش كريتي، فاش عرفتي هذاك كاري تما؟ مول الحانوت قال لي ودي بحال غنقولوا في اكتوبر او في نوفمبر، فاش كنت انا مع الوالد العام اللي فات، لما كنتي كاريها. قال لي ما الفيلا عندي تتكرا ودوزت بزاف الناس اللي كريتها لهم meublée، surtout في الصيف، surtout كذا، surtout جوارج من البحر. قالوا لي غتعطينا الناس اللي مكاري لهم كلهم. هل انت تتكري لهم غيزيد كري على فلوس؟ لا سيدي، تنتكاتبوا. ايوا الناس اللي تكاتبتي معاهم، عطينا واحد la liste ديال الناس اللي من ذاك الوقت لدابا، هذه واحد عامين هذه، ياك سيدي؟ ياك اش قلت يا مول الحانوت؟ يا سيدي هذه واحد العامين، واحد العامين، عطينا الناس اللي تكاري لهم. عمر شي واحد كان عندك غير شهر ولا شهرين؟ لا سيدي. شحال تكريو عندك؟ ومو 3 سنين ومو 4 سنين. نقول مول الحانوت هذاك صالح اللي انت عرفتي شحال هو كاري ديك ومده مده شي 4 سنين ولا 5 سنين هو كاري تما في ديك الفيلا، عنده ولادو، عنده مراتو؟ لا سيدي، ما الله اعلم، الا مرتو ما تدخلش شيء، ولادو ما عمري شفتهم، ولكن هو تنشوفو بوحدو، ولكن تيجيو عنده اصدقاء ديالو، تيجيو عنده عائلته، الله اعلم، تنشوف عيالات رجال تيدخلوا، ولكن باش مزوج ما مزوجش، ولادو الله اعلم، ولكن تيجي بعد ما تقدم لعندنا مضى كذا طاطا، تتسلموا عليه سي صالح، سي صالح. عطاهم هذاك مول الفيلا واحد العارضة ديال الناس اللي كانوا كارين عنده، عارضه اللي هي مركزه على ال contrat اللي دار معاهم، دار ال contrat مع هذا مع هذا مع هذا مع هذا مع هذا. لكم البحث كيفاش داير. بقاو تيقلبوا ال contrat، شكون هذا؟ هذا كان كاري عندي، اش كان تيدير؟ هذا كان خدام في كذا كذا، شكون هذا؟ وكل واحد في ديك العارضة تيبوينتيوه، كل واحد تيبوينتيو العمل ديالو، اش تيدير كذا، فين رحل، فين مشى، كذا كذا كذا، حتى لقاو واحد الاسم وصلوا ليه. اللي هو نعطيو واحد الاسم سميتو كنيتو المعاشي محمد. قال لي هذا المعاشي محمد هذا كرا عندك، شحال كرا عندك؟ ماشي 4 سنين اسيدي كان عندك ال villa meublée. كان عنده ولادو والعلم ولا هو؟ قال لي انا بولادي. وكيفاش كان تيخلص؟ كان تيدوز لي الحساب ديالي سيدي في البنكه، الحساب ديالي. وانا تيقول لي بلا ما تجي عندي، عنده واحد boîte à lettres ديال صندوق البريد عندي في الدار، تيصيفط لي الرواسب، تنعطيه الرواسب تنمدهم ليه، نكاليزي معاه وكل شيء نكاليزيتي معاه. هاد la carte هنا ديالو، la carte ديالو تيمشيو يبوانتيو ديك la carte كيما بوانتاو les cartes ديال الناس اخرين اللي كانوا كارين تما، لان عنده ارقام ديالهم. تيبوانتيوه تيلقاوه فايت مصوب la carte nationale بدون مهنه، من بعد صوب la carte nationale بتاجر، ثالثا صوب la carte nationale برجل اعمال. الناس تنعرفوا هذا السيد فين كاين وفين مشى، يقلبوا عليه، لان ما عرفوش فين ساكن وفين كاين، ولكن هو كاين في ديك المدينة وموجود، لانه مول الحانوت قال رشتوه بالطوموبيل وطلع. اذا هو غير هنا هبط الباليزات ومشى، لانه كان تما ولا هنا، ربما سكن غير في شي حي اخر تما. بقات تقلب عليه حتى ان السيد دار عليه مذكرة بحث. واحد النهار تبين بان هذاك صالح، حنا نخليوه سميتو صالح اللي كان معروف بها صالح باش ما نتلفكم شيء، تخلوه في صالح السمية اللي كان عاطيه هو. جا شي معلومات بان صديق، واحد الصديق ديالو كبير وديما تيكون معاه، وهذا الصديق ديالو عميد الشرطة في الاستعلامات العامه، صاحبه ديما تيكون معاه. توصلوا البوليس والبحث ديال ذاك الضابط الممتاز توصل بان الذي يدعي بانه صالح اللي مشكوك فيه في القضية الفلانية اللي كذا كذا انه كاين في هذه المدينة وموجود، وانه العنوان ديالو ما تعرف شيء، ولكن تيكون ديما برفقه العميد الشرطة فلان ديال الاستعلامات العامة. استدعاو هذاك العميد في الخدمه، اجي عندنا بغيناك. جا قال له ودي قول لينا. استدعاو ذاك العميد قال له ودي قول لينا، واحد خينا سميتو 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 وتيقول لنا الصالح. قال لهم صاحبي هذاك، شحال انت تصاحب معاه؟ شي عامين. اش تيدير هذا خينا؟ فاش خدام؟ قال لهم homme d'affaires، رجل اعمال. رجل اعمال فاش؟ تيجيب المواد الغذائية من برا، عنده فلاحة، تيشري الفلاحة بالجملة تيبيع في les marchés gros، تيشري الفواكه بالجملة تيبيع les marchés gros. شنو سميتو الحقيقية؟ سميتو الحقيقية نعرفو بصالح، كنيتو شي حاجة، وانا عمري ما دخلت معاه في داك الشيء. الصراحة صاحبي رجل معقول. عمرك مشيتي معاه لدارو؟ مشيت معاه. فين مشيت معاه لدارو؟ قال لهم كان في واحد الفيلا ساكن فيها، فين فين دابا رجع هنايا في واحد فيلا اخرى هنا ساكن فيها. من دخلتي معاه لدارو قدم لك ولادو، قدم لك مراتو؟ قال لي ايه، واحد المرة واحد السيدة قدمها ليا وهي اللي وجدت لنا الغداء. شي جوج مرات تيقدمها ليا، تيقول لي مدام ديالي مراتو موظفة في الفلاحه. ولادو تعرفوا؟ لا ولادو ما هو تيقول عنده جوج ولاد تيقراو، واحد في الاخوين واحد تيقرا برا، ولكن ما عمري جلست معاهم. عمرو اكد لك بانه رجل اعمال؟ لاحظتيه؟ واش نقول لك، انا بعض المرات تكون انا وياه تيقول لي bon ندوز ال marché gros، واحد السلعة هي جاية ديال التفاح ولا ديال البنان ولا كذا، تيدخل هو واش ندخل لل marché gros معاه وداك الشيء. بعض المرات تيقول لي انا غادي نمشي لمراكش، بعض المرات تيقول لي انا غادي لفرنسا ونرجع. تنتلاقاو انا وياه وصاحبي نعرفو عامين هادي. شنو شارك انت وياه؟ والو. انا بعض المرات تنقصروا انا وياه، ان بوليسي ما كذبش على بوليسي، تنقصروا انا وياه، تنقصروا بعض المرات نمشيو شي اوتيل شي حاجة نتغداو ونتعشاو ونقصروا انا وياه ونذكروا. انت ديما معاه؟ ديما؟ لا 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 لا، تلاقاو اليوم مثلا من بعد 15 يوم، من بعد 10 ايام تنتلاقاو، بعض المرات تيغيب كاع بالشهر تنتلاقاو. قال لي هذا السيد بغيناه يجي لعندنا. قال لي ايه نجيبو. قال لي لا، هذا السيد راه مشكوك فيه، ها باش مشكوك فيه، باش مشكوك، ها باش مشكوك، ها باش مشكوك. واش عمرك ما طاح لك شي شكوكات عليه، شكيتي فيه؟ قال لي لا، لانه حسب المسطره، حسب الهضرة ديال ذاك العميد، حسب التصريحات ديال بعض الشهود اللي عرفوه، تيقولوا واحد الراجل معقول وساكت، راجل ديال الخير، راجل تيدير الخير بزاف بزاف بزاف، تيعاون المسكين كما تيقول ذاك العميد. تيقولوا الناس اللي تيعرفوه راجل متقي الله، ديما الجامع، ما تيخرجش من الجامع، تيمشي للجامع ويجي ويصلي مع الناس، وديما في حديث مع الناس، ويموت شي واحد ويمشي يحضر ليه، ومعروف بيدو بالخير ديالو، معروف ما عمرو جبد الصداع ولا غوت ولا دار شي حاجه، رجل الله يعمرها دار، رجل محذور كما قال ذاك العميد في التقرير ديالو. ما اعرف عنه انه رجل معقول وثابت ورجل بالخير، ولما تسمع شي واحد في ضيق مادي تيمشي عنده وتيساعده. وشو شي واحد مثلا غير يسمع عليه واحد السيد صاحبه او كذا او كذا، او صاحب ذاك العميد من الشرطيين او كذا، ناعس في واحد ال clinique ولا كذا، تيمشي عنده تيواسيه وتيساعده ماديا. هذه حرفته والله عاطيه لاباس عليه. قال لي هذا السيد خصك تجيبو لينا. قال لي غنجيبوه. قال لي لا، السيد راه عنده تهمه خايبه، عنده اضرام النار، اضرام النار مع حاله العود، وعنده اضرام النار مع ناتج عنه وفاه ديال داك الدري. راه جريمة خايبه، راه جريمة ديال ماشي ديال اللعب، راه ديال الاعدام ولا ديال المؤبد. وهذا السيد اللي صيفطناك بوحدك وقلتي ليه اجي عندي ربما يعيق، ولا مشينا ليه حنا للدار ربما يعيق، حيت قال ليه دابا حنا قبل ما نجيبوك انت درنا عليه تحركات وعرفناه، ولكن بغينا نلقاو انت صاحبو وديما معاه وديما صادق، بغينا معلومات منك قبل ما نقدموا على شي حاجة. ولا ومشاو وساعدهم هو وجابوا السيد، جابوه لل commissariat، جابوه جلسوه. اش تخدم؟ قال لهم انا رجل اعمال. شنو هو رجل الاعمال؟ شنو هي الخدمة ديالك؟ قال لهم مثلا تنشري الفيرمات ديال الخضرة وديال الفاكهة كما كانت، وتنجيبهم تندفعهم من marché gros. اذا انت متى تدفع هاد الخضرة ل marché gros، مثلا حنا نبقاو غير في الخضرة، عندك des mandataires تيخدموا معاك، ما يمكنش انت تكون بوحدك. قال لي عندي des mandataires، عندي في سلا، عندي في قنيطره، عندي في كازا، الناس des mandataires ديالي تيخدموا داكشي. شنو اخر تجيب؟ متى تكون شي سلعه ناقصه هنا في المغرب تكون على برا تنجيبوها، بحال اللحم مثلا تيكون ناقص هنا في المغرب، شي مواد الزرع تنشارك انا، تيجي الزرع وكذا وكذا وكذا. عندك ما يثبت بانك تدير هذه الاعمال؟ عندي يا سيدي، عندي. Bon غادي نمشيو معاك، نمشيو معاك، نبداو بالخضره هي الاولى، نمشيو بالخضره نشوفوا هي الاولى، نمشيو معاك ال marché gros ديال الرباط، ونمشيو ديال كازا ونشوفوا les mandataires اللي عندك. مرحبا، ولكن دابا عندي واحد الشغاله بغيت نقضيها، زعما بغيتو تخدموني، ها هو تيعرفني العميد. لا، قال لهم لا لا لا، غنبداو معاك البحث من دابا، غنمشي معنا من دابا. علموا النيابة العامة وقال لهم سيروا معاه بعد البحث. مشاو معاه ال marché gros ديال الرباط، في كان تيخلي العميد قدام الباب، تيولي تسناني وتيدخل باش يتحاسب مع الناس وكذا. مشاو تما، دخل ولا واحد تعرفوا من ديك les mandataires، دوك الناس اللي تيشدوا الخضرة بالجملة في اسواق ديال الجملة، ما تعرفوش. تعرفوا؟ لا لا اخويا. تعرفوا؟ لا لا اخويا. انا راه تيقول لك كنت دفعت لكم ديك المرة تفاح 20 طن، ما تعقلتيش؟ انا كنت صيفطت لكم مع الكاميونات. ولا اخويا اسمح لينا ما تعرفوك شيء. اذا انت ما عرفوكش في الرباط، ما عرفوكش في سلا، ما عرفوكش في قنيطره، بقاو ندور معاك المغرب، يلا معنا لدارك. مشاو مع الدار ديالو، مشاو للدار ديالو، الفيلا ديالو، دخلوا تيشوفوا ديك الفيلا. فين هي مراتك؟ انا نطلق. فوقاش طلقتيها؟ واو الله يدار في داك العميد. قال لي وانت يلاه هادي شهرين كان جيت عندك وقلتي قدمتي المراة اللي تخدم لي خدام فلاحة، هي هذيك اللي كنت طلقتها، خصنا نعرفوا هاد مراتك. شنو هو الفيلا حتى عنده، حل واحد الصندوق coffre-fort، قال حل coffre-fort، coffre عامر بالذوبات. هاد الذوب ديال من؟ ديال المدام. الداب ديال المدام ديالك طلقات ما داتوش؟ لا ما داتوش. خصنا مراتك. مرتي راه في الفلاحة. مشاو للفلاحه، مشاو للفلاحه، نعت لهم واحد السيده، جابوا ديك السيده. انت اش تجي لهذا؟ قالت لهم انا مطلقه ومعرفة ديالي. تمشي مع الدار، تمشي انا وياه، وتيقول لي انا تزوج بيا. واش انت ما مزوجاش بيه؟ لا سيدي ما مزوجاش. ايوا انت مطلق، انت مطلقه؟ لا انا زعما هي مطلقه وانا ناوي نتزوج بها. تخربق علينا انت دابا، تخربق علينا. قلنا انا مطلقه مراتي هذه وهذه، دابا تخربق علينا، تخربق. هذه خليله ديالك، هذه الصاحبة ديالك، تتجيبها تما الدار تلاقي علينا. يلا مع la banque. مشاو مع البنك، تيلقاو الراجل في la banque، لان بعد تعليمات ديال السيد وكيل العام قال لهم شوفوا الحسابات ديالو. شوفوا الحسابات ديالو، تلقاو مبالغ مهمه. الراجل لعب في la banque بواحد 400 ولا 500 مليون اللي لعب. انا شوف الطوموبيل ديالك، ايه الطوموبيل ديالك carte grise، سميتك هي في كاينه بصح في la carte ديالك nationale وكذا. باش تقول لي بصالح، وانا كانت تعيطوا لي الناس صالح صالح صالح. السي صالح، ملي بدينا معاك وانت تكذب، قلت لنا رجل الاعمال ما لقينا عندك تزفته، قلت لنا خضار ماشي خضار، قلت لنا السيدة مجوج بها ما مجوجش بها. انت شنو خلا مسكين ذاك العميد، كما تيقول لك العميد ممتاز، ذاك العميد ديال الاستعلامات العامة حشمان حشمان داخ. راجل تيصلي معاه، تيجلس معاه، تيمشي معاه، هو عميد الشرطة في الاستعلامات العامه. استطاع ما بقاش شاد غير ديك صالح، شادها والصلاة على النبي صافي. اش تعرف عليه؟ رجل مرة مرة تيقول ليه راه دفعت واحد الكمية ديال التفاح لهذا ال marché gros، لك واحد الصنيديق. مرة تيقول ليه يلاه نشربوا شي حاجه، والله ما تخلص حاجه. زعما انت مانتك ماشي بحال مانتي، خلاه دايخ. وهنا غنخرجوا واحد الخرجه، هنا خرجه مفيدة مفيدة بزاف. كاين بعض الناس في المحكمة خدامين قضاة ولا عمال ولا كذا، كاين الناس في البوليس، كاين الناس في الدرك، كاين الناس في الداخليه، كاين الناس في البلديه، كاين الناس عندهم مسؤوليه، كاين الناس في مؤسسات ديال السلطة في البلاد، كاين مؤسسات امنية في البلاد. تيتعرفوا مع ناس لاباس عليهم، تيمشيو مع ناس بخير عليهم، لاباس عليهم. كاين اللي كاع المهنة ديالو باينة باينه، طاشرون ولا كذا ولا كذا، تيتعرفوا معاهم او تيتقربوا لهم لغرض ما. وتتلقى هذاك السيد واحد النهار تيمشي للحبس. كان عندنا في قنيطره واحد السيد notaire، كان ال notaire هو المعروف في les notaires، هو المسؤول عن les notaires، هو اللي يقول الشاب ديال les notaires في قنيطره. ناس راجل محترم، راجل معقول، راجل تيحترموه الناس، الناس مصاحبين مع الناس، مصاحب مع المخزن، مصاحب مع كل شيء. واحد النهار طاح واحد الطيحه، راه باقي مسكين في السجن. نلقاو مخربق الدنيا ومخربق دوك الملفات ديال عباد الله، والناس اللي كتب لهم ما كتبش لهم ديك الكتابة هي هذيك. الناس بقاو واحلين، كاين اللي سكن في دار باقي ما خداش ال mainlevée ديال ديك الدار ومخلصها كاملة. تقريبا الملاير اللي مضيع داك السيد، الملاير مشاو فيها ضحايا وضحايا. باقي القضية الان ما تحلتش، باقي الان المحكمة بقات كيدير لعباد الله اكثر الضحايا. تيمشيو ناس تيتعارفوا مع ناس عندهم فلوس، مثلا تعرف الخدمة ديالو كاع، هو مثلا جزار، جزار لاباس عليه، وتتعرف معاه معرفة الله صديق، وتيتهلا شي شوية وكذا وكذا، صاحبك، وتجلس معاه وكذا. واحد النهار تيجيو يديوه بانه تيسرق البهيم، بانه هذه عصابة ديال سرق البهيم، شفار. تدوخ نتايا تدوخ. هذا هو هذا الزمان اللي كاين دابا. تمشي مع واحد وتعرف معاه، راجل محترم وذو مال ولاباس عليه، هو ديك لاباس عليه كلها بالتحرميات. نهار تيطيح تطيح حتى تولي حشمان، بقى يقول الناس هذاك راه كان صاحبه زعما، هو راه كان كذا كذا. ويقدروا يعيطوك تبقى يسولوك. الواحد ما شوف، حنا كيما تيقولوا النصارى عندنا plusieurs camarades وعندنا un ami، بزاف ديال المعارف، ولكن عندنا واحد الصديق. لما دير واحد الصديق ندرسو شوية مزيان، ندرسو كيما بغى يكون، ندرسو مزيان. يكون حتى طبيب، شوفوا واش طبيب راجل ملتزم ومعقول ومتقي الله. ها ما تطلعش مع شي واحد وتمشي معاه وتحترمه على فلوسه وتبقى غادي تابع معاه، واحد النهار تسمع شي حاجة تخلعك. عرفوا واش بالحلال دار داك الشيء، بالخدمه، بالعمل ديالو، ومعقول وثابت وكذا. لان كاع اللي تيكون مخربق تلقاه تيطلق بالفلوس، تكون مخربقين تلقاه تيطلق النهاية تيسد الفم، بحال هذا كان غادي يسد الفم. تخيل هذا عمقوا مع البحث وشهد عليه ذاك العميد ممتاز. مشينا هنا مشينا هنا، قال لي دار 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 دار. في الاخر لقاو الراجل مجرد مجرم بالسكات ديالو المعقول ديالو، كان مجرم ومجرم خطير، مجرم خطير الله يرحم، مجرم تيسمر على الدور اللي خاويين تعرفوهم، تيراقبهم من برا، ويسمر على الفيلا تبان لي خاوية تتاكد منها، غير تيتاكد منها تيدخل ليها، تيسرق اللي تيسرق ويشعل العافيه. هو تيقول ما شافش الدري ناعس ذاك النهار وشعل العافيه. لانه هو تيدخل هاز في يدو l'essence، هادشي تيدخل هاز يدو واحد الكارطه كما بين لهم، تيدير فيه واحد البيدو ديال l'essence مربع، تيخشيه تما، غير تيسرق وتيشعل العافيه. قال اح باش ما يتعرفش، ما يكون البصمات ديالي، لا كانت شي كاميرا تعلق، لا كذا لا كذا لا كذا لا كذا. كان تي تيغطي على ديك الجريمة ديالو، تيدير ديال السرقه، تيغطي عليها. وكان مجرم، ولكن تيكذب على جميع الناس، كذب على مول الحانوت سميتو، كذب في التعامل ديالو مع الناس كذوب، الصلاة ديالو غادي معاهم الجامع كذوب، الظرافات ديالو كذوب، ديال غطاء ممثل في المعقول وفي الثبات والراس محدور. صباح الخير سيدي، كي صبحتوا؟ الله يطول عمرك، مرحبا، نعطيوه كذا، العصا تيودن تا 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 تا, تا. وهو مجرم، قتل داك الدريري، خرج على ناس ديالهم. في الاعترافات ديالو تيقول واحد العميد من العمداء اللي خدموا l'affaire ديالو اذكر اكثر من 26 دار اللي تعرضت للحريق، ناهيك عن المدن الاخرى كان ساكن فيها حريق. في appartement، في عمارة يدخل لها مشات، ولقاو عنده واحد العدد كبير ديال المفاتيح، تيديهم معاه في ال cartable باش تيحل البيبان. وكان راجل محترم وباين فيه محترم، وخا تكون طالع العمارة تيشوفوا الناس بخير سي، لاباس بخير. انا كانت في واحد القاعده، كنت ساكن في عمارة وكانت في واحد القاعده، وتنقول الناس ديروا هذه القاعدة هذه. انا والله العظيم شي واحد ما ساكنش في العمارة تيكون طالع كيما بغى يكون، تقول لي اسمح لي، لاباس بخير، طالع عند من؟ طالع اخويا عند من طالع انت؟ تيقول لي طالع عند فلان، تيقول لي الاسم، ما يقولش لي عند حاجة ولا عند حاج. شكون الحاج؟ لان الشفار من تيكون طالع واحد العماره، اذا قلت لي فين طالع خويا؟ عند حاجه، حيت العمارة ديما فيها الحاجة ولا عند حاج اللي في quatrième، ديما فيها ال quatrième فيها حاج. كنت نسول، العمارة ملك عام، ملكية عموميه ديال الناس كلهم ديال العماره. انت مالك في العماره، عندك حق في l'ascenseur. شي واحد طالع سول فين غادي، عند من غادي الشريف؟ صاحبي غادي عند فلان. الاخ غير نقلقلو، غير نشوف شنو، غير ندخل عليه، surtout البراني. كان هو تيدخل بديك اللباقه ديالو وداك الشيء تيدخل. من الغريب الامور اللي نسيت ما قلتها لكم، كان من تيخرج من شي فيلا ولا يخرج شي appartement، الناس اللي من بعد جابوا شهود اللي شافوه، كان تيخرج بواحد الطريقه، تيخرج يقول وبسلامه وصافي الله يهنيك. شوف بحال تيهضر مع شي واحد داخل في الشرجم، قول عيشه دوز، قول لها دوز عيشه عيشه صافي الله يهنيك. انت هكا واحد دايز، شوف واحد خارج بواحد الفيلا، الا شتي مثلا غادي ساكت تقد تشك شويه، ولكن الا شتي تيهضر مع موالي الفيلا كاينين وصافي يقولها. كان تيقولوا الناس اللي تطلع لهم des appartements، تيقول لك شي واحد انا شفت السيد خرج واحد الدار وكان تيقول وبسلامه الله يهنيكم، سلمي الحاجة ودوزوا عندنا، صافي انا مشيت انا مشيت الله يخلف. كان تيقول هاد الهضرة تيشوف شي واحد قريب تما باش يثبتوا تاع حراميات. تقدم وتحكم بمؤبد، تحكم بالمؤبد. شوف هذا النوع ديال المجرمين، حيت كاين الناس اللي مرض بالعافيه. حنا كنا بالقصيري، وقلت لكم واحد النهار كان واحد خينا تيحرق النوادر ديال التبن، كنا تنقلبوا عليه كل مرة النادر سأل فيه العافيه. هو واحد حمق حمق، تيتسمى français incendiaire، عربية نقولوا حراق، تيحرق، ماشي تيحرق من الخارج، تيحرق بالعافيه. لقينا احمق تيجي شي نادر تيشعل فيه العافية وتيكحز ليه وتيجي وتيعجبو يتفرج، تيعجبو يتفرج في البامبيه، يتفرج الناس تيطفيو، تيبقى يشوف داك الشيء، داك المهرجان اللي تيدير. وتصيد واحد النهار عرفوا واحد خينا وشافوه وشديناه، لقينا هو اللي تيحرق، مريض بالحرق، مريض. هذاك مريض كان حمق، هذا لا، هذا كان عارف انه كان تيتقرب لذاك البوليسي وتيتقرب للبوليس وتيتقرب كذا وكذا. وهنا تنقول رجال الامن، رجال الدرك، الناس ديال المؤسسات الامنيه، الا تصاحبتي مع شي واحد هضر معاه في اي موضوع الا خدمتك. خدمتك ما يبقاش يجيب معاك خدمتك، خلي خدمتك بزاف برا، خلي تعاود دير الخدمة والبوليس la PJ. حنا كنا ودرنا ومشينا عند واحد خين، ما عندك ما دير به، ربما راه تيقلقل السوق. نتمنى من الله هاد الحلقة تعجبكم، والى حلقة قادمة ان شاء الله.